قررت أسيب الناس اللي في حياتي على راحتها. هتسأل عليا أرد عليك، مش هتسأل مش هلومك. هتقرب مني يا أهلا وسهلا، هتنور. هتبعد أنت حر. هتحب تقعد معايا يا مرحب بيك. هتتهرب بشوقك. والحقيقة أنا شايف إن ده واحد من أعظم قراراتي اللي خدتها مؤخرا، وبكده هوفر على نفسي مجهود العتاب والجدال وحرقة الدم والفرهدة الفارغة اللي عمرها ما جابت همها حتى. قررت أسيب الناس اللي في حياتي على راحتها. هتسأل عليا هرد عليك، مش هتسأل مش هلومك. هتقرب مني يا أهلا وسهلا، هتنور. هتبعد أنت حر. هتحب تقعد معايا يا مرحب بيك. هتتهرب بشوقك. والحقيقة أنا شايف إن ده واحد من أعظم قراراتي اللي خدتها مؤخرا، وبكده هوفر على نفسي مجهود العتاب والجدال وحرقة الدم والفرهدة الفارغة اللي عمرها ما جابت همها حتى.